La deuxième étape. كاينه الصغيرة وكاينه moyenne وكاينه كبيره، على حسب الطلب. السلام عليكم. كنقدم لكم راسي، انا المعلم ديال الورقة ديال البسطيله دريس المراكشي. ملي كنحضروا الورقة ديال البسطيله كنديروا العجينة هي الاولى، كنخلطوها مزيان، من بعد كنخليوها شوية حتى ترتاح واحد ربع ساعة ولا ثلث ساعة على حسب العجينة الا كانت كثيرة. من بعد كندوزوها للتبسيط ديال الورقة، كاين اللي كيسميه المقله، ولكن بالنسبة للحريفيه كيسميوه التبسيط. من بعد كندهنوها، عاد كندوزوها للميزان وكنحطوها واحد شوية باش ما تعرق. دابا كاين ال client ملي كيجي كيقول لك تعطيتيها ليا سخونه، حنا لا، كنديروا العكس، كنحطوها شوية حتى تتبل باش ما تعرف الميكا وباش ما تخسر. داكشي علاش صافي ملي كنجي كنتسناو ال clients يجيو. وانا جديد هنا في طالبرشت، حي طالبرشت في ال marché. نتمنى ان شاء الله يشجعونا ال clients نبقاو ديما ان شاء الله، ولما لا ملي غادي يتحولوا لل marché جديد راه ان شاء الله غادي نكون في ال marché الا شجعونا ال clients وهذا كيتقداو عندنا. ومرحبا بكم عند دريس المراكشي حي طالبرشت، marché اللي عاد ولا دابا غير عادي، راه كيعرفوه الناس ديال طالبرشت وديال حي الشرف وديال حي محمدي حي إليغ. ومرحبا بكم كاملين. وبالنسبة لواحد النقطة، دابا انا هنا كاين ال clients اللي كيجيو وكيشوفوني جديد مازال ما زعموا عليا. بالنسبة للورقه ديالي انا كنوعدكم الورقة ديالي غتعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم.